لقط بسوق الرفاقة وين ما صاحب غيور، وكون وياك يفزع وين ما ماوك يثور. هذا ابن الحمود لقيته هنا، الدالة يومية تفور. ها حمود العدهم خو، ها حمود العدهم خو، ها حمود العدهم خو، ها حمود العدهم خو. من تلقاهم يوم الضيج، حمود العدهم خو. من تلقاهم يوم الضيج، حمود العدهم خو. من تلقاهم يوم الضيج. بدون الخط، بدون الخط، رف الثوب يا براه، والمكسور ظهره شلون؟ بدون الخيط روف الثوب يا براه، والمكسور ظهره شلون؟ يا براخ، وين حزام لي وتاج؟ من مرض يصيرون علاج. مسجون واجاه فراج، من ننظر على اخواني، زغير وبيهم كبر شاني. اذا يحكي بزور اقطع لساني. اخوي شلون عني بساع يا برا؟ وانا صرت لهم جسر، سحقوا علي يا وحق القال عضيد لحمكم بدليل الروح يا صاحب لحمكم.